السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبق أن تحدثت في جملة من الحلقات عن بعض المواضيع في التركات وفي قسمة التركات وبعض التوجيهات في ذلك. من المواضيع المهمة خصوصا أنني سبق أن تكلمت أنه بالإمكان قسمة التركة دون الحاجة إلى القضاء ودون الحاجة إلى المزاد العلني إذا تم الصلح بين الورثة، ولكن هنا جملة من التنبيهات المهمة حين المصالحة وقسمة التركة دون اللجوء إلى المحاكم، وهذه الجملة أنبه لها كل أحد. ولا يمكن أن تكون القسمة عادلة إذا لم يتوخى فيها هذه النقاط الرئيسية والمهمة حين الصلح على قسمة التركة. الأمر الأول، لابد أن يكون الصلح عادل للجميع. ما معنى عادل للجميع؟ أي أنه إذا قيم العقارات أو قيمت التركة كل شخص يأخذ ما يعادل هذه القيمة. طبعا لا شك أنك لما تقسم تركة لا تستطيع أن تأتي إلى العقار وفيه مثلا 10 ورثة تقسم 10 أقسام، فلا شك أن هناك سيكون شيء من الاختلاف، فهذا يأخذ عقار في شمال الرياض وهذا يأخذ عقار في جنوب الرياض، هذا يأخذ عقار في شرق جدة وهذا يأخذ عقار في غرب جدة. لكن المراد أن تكون القسمة عادلة، يعني مثلا لما أخذ عقار في شرق جدة يعادل 4 ملايين وشخص يأخذ عقار في جنوب جدة أو عقارين في جنوب جدة تعادل 4 ملايين، هذه قسمة عادلة. إذن لابد أن تكون القسمة عادلة للجميع، ولذلك أنصح الجميع كما أني نصحت بالصلح والقسمة على التراضي، أنصح الجميع أنه لا يبادر ويستعجل حتى يتحقق من العدل الذي يحفظ حق الجميع. الوصية الأخرى، لابد أن تكون الآلية للقسمة والتصفية آلية صحيحة مناسبة للورثة ولعقارات التركة، خصوصا العقارات، لأن العقارات هي أكثر ما يكون فيها الإشكال. ما معنى هذا الكلام؟ أحيانا يكون هناك قسمة في البداية عادلة لكن الآلية غير مناسبة. ما معنى غير مناسبة للورثة؟ مثلا ورثة 30-40 شخص ثم تضع آلية غير متناسبة لحصر هذا العدد وإدارة هذا العدد الكامل، حينها لابد أن توجد آلية متناسبة متناسقة، مثلا يعين من كل مجموعة شخص يمثل هذه المجموعة ثم يعين مجلس تصفية. كذلك لابد أن تكون هذه الطريقة والآلية متناسبة مع التركة، يعني تركة كبيرة تركة صغيرة. تركة كبيرة قد يكون لها آليات وقد يكون هناك أشخاص ليس شخصا واحدا، قد يكون هناك مجلس تصفية وقد حتى لو كانت بالصلح. وهناك تركة صغيرة لا يمكن أن يحصر فيها عدة آليات وتفاصيل ومجالس وأقسام ومراكز وخبراء يعملون عليها، لا يمكن، هذه تضيع أموال الورثة. إذا لابد أن تكون آلية سلسة متناسبة مع حال الورثة ومع حال عقارات التركة. الأمر الثالث وهو أمر مهم، وهذا من أكثر الأمور التي يكثر الغفلة عنها. أذكر في بعض التركات التي عملنا عليها تمت القسمة العادلة بالتقييم المعتمد وتمت إيجاد الآليات المناسبة، لكن جئنا للنقطة الثالثة وهي النقطة المهمة، عدم الإدراك لكثير من الإشكالات الواقعة في التركة. يعني وجدنا بعض العقارات فيها مشكلة غير سارية المفعول، متوقفة، ضائعة أو مفقودة بعض أوراقها. كيف الآن أنك تقسم التركة وتجري الصلح وهناك إشكاليات لم تحل في التركة؟ يعني على سبيل المثال أحد العقارات هذا متوقف ما تستطيع أن تقسمه، وهذا في نصيب محمد وزيد وعبد الله ونورة وهاجر وحصة أخذوا نصيبهم. هذا الآن الشخص ظلم لأن نصيبه متوقف، إذا ستبطل جميع هذه القسمة أو سيتحمل هذا الشخص هذه المظلمة. إذا هذا من أهم الأمور أن تعرف الإشكالات الواقعة في التركة أو في بعض أجزاء التركة. قد تكون غالب التركة ما فيها إشكالات لكن بعض أجزائها يكون فيها إشكال، إذن لابد من حصر الإشكالات التي تكون في التركة. الأمر الرابع، حين القسمة لابد أن تثبت جميع الإجراءات التي تكون بين الورثة. الأمر الودي على العين والرأس، لكن الأمر القانوني والإجرائي بين الأخوة والأخوات والأزواج لابد أن يثبت بطريقة نظامية. مو لازم يعني نقول محكمة وتفاصيل صعبة، ما دام أننا وصلنا للود الحمد لله، ولكن يكون إثبات. كيف إثبات؟ يعني مثلا اتفقنا أني أنا آخذ نصف العمارة والنصف الآخر لفلان وفلان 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 لهم العمارة الواقعة في المكان الفلاني، نثبت هذا ونبين أن هذا أخذ مقابل نصيبه كذا وكذا وهذا أخذ مقابل كذا وكذا وهذا أخذ مقابل كذا وكذا، وبقى في الذمة عند فلان مبلغ بيدفعه خلال كذا وكذا. أي تفاصيل اتفقتم عليها اثبتوها بورق بين الورثة، وكل ما كانت التركة أكبر احتاج الإثبات أكثر، وكل ما كانت التركة أصغر وأيسر كل ما كان الحاجة إلى الإثبات أقل وأسهل. هذه جملة من أهم التوصيات، 4 توصيات أوصي بها كل شخص سواء كان أصيلا ووريثا أو كان وكيلا أو كان محاميا أو كان ما كان، حين قسمة التركات بالتراضي أن يراعي هذه النقاط المهمة، وبناء عليه بإذن الله إذا استوفيت هذه النقاط ستكون القسمة عادلة للجميع وتتحقق بها مصلحة الجميع ويجمع الله بها القلوب وييسر الله بها الأمور. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم وأن يبارك لنا في أموالنا وأرزاقنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.